بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم. يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم. يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم. يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع
اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم، يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم، يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم، يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا رحيم، يا منيع يا سميع يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حكيم يا قديم يا الله يا رحمن يا رحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.